تعظيم القرآن العظيم من أعظم صفات أهل الإيمان الأتقياء والصالحين. كان نبينا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم معظما لشأن القرآن، معظما له في تلاوته وفي قراءته، فلا يقرأه إلا متطهرا ولا يمس أوراقه إلا متطهرا، وإذا أراد القراءة شاص فاه بالسواك. كان عليه الصلاة والسلام متخلقا بأخلاق القرآن معظما لآدابه. تسأل أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها كيف كان خلق النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم، فتجيب بإجابة موجزة بليغة: كان خلقه القرآن. تعظيمنا لشأن القرآن يكمن في عدم هجره، تعظيمنا لشأن القرآن يكمن في تلاوته والتأدب بقراءته، بعدم هجر استماعه، بتربية أنفسنا وأبنائنا وأولادنا على معانيه. فاللهم إنا نسألك أن تعيننا على تعظيم شأن الكتاب.